السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسم اعظم کی جو برکات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں کہ جب بھی آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہو، آپ کہیں پھنس گئے ہیں، کسی مسئلے کے اندر آپ مبتلا ہو گئے ہیں، کوئی آپ کو بہت بڑی پریشانی ہو گئی ہے، کوئی آپ کے اوپر ظلم کرتا ہے، کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، وہ دنیاوی لحاظ سے بہت طاقتور ہے، آپ اس کے آگے بہت کم ہیں، تو یہ عمل کریں، آپ کو اسی دن ہی آپ کو اس چیز کا رزلٹ مل جائے گا۔ اسم اعظم کی برکات کے بارے میں آپ کو میں کچھ اقوال بتاؤں گا۔ شابی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے اسرار ہر آسمانی کتاب میں ہیں، یعنی تمام اسرار قرآن شریف میں اور قرآن پاک کے اسرار فواتح سور میں ہیں۔ بعض کہتے ہیں اسم اعظم سورہ بقرہ کی 2 آیتیں ہیں، اور آل عمران میں 1، اور انعام میں 3، اور اعراف میں 2، اور انفال میں 2، اور رعد میں 1، اور مریم اور طٰہٰ میں 4، اور مؤمنون میں 1، اور سورہ فیل میں 1، اور روم میں 1، اور سجدہ میں 1، ادریس میں 2، اور غافر میں 3، اور جاسیہ میں 1، اور رحمان میں 2، اور حشر میں 3، اور ملک میں 1، اور اخلاص میں 2 آیتیں ہیں۔ شریک کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا، ایک شخص مجھ سے کہتا ہے فلاں شخص کے پاس جا، ہم نے اس کو حکم دیا ہے وہ تم کو اسم اعظم بتائے گا۔ صبح کو ان کے پاس گیا، انہوں نے مجھ سے کہا تم شریح ہو، میں نے رات کو خواب دیکھا ہے، میں تم کو اسم اعظم سکھاؤں۔ دیکھو قرآن شریف میں جس قدر آیات ہیں جن میں لا الہ الا ہو ہے، وہ سب اسم اعظم ہے، یہ ان کی علامات ہیں، یہ ان کی نشانیاں ہیں، اور میں آپ کو یہ سارے کے سارے اسم اعظم جو ہے وہ تلاوت کر کے ریکارڈ کر کے دے دیتا ہوں۔ جب بھی آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی آپ کی حاجت ہو جو پوری نہ ہو رہی ہو، تو یہ آپ نے دم سننا ہے، اور 2 نفل قضائے حاجت کے پڑھنے ہیں۔ یہ دم سننے کے بعد آپ نے اللہ سے گڑ گڑا کر رو کر دعا کرنی ہے، اللہ کی ذات مہربانی کر دے گی۔ بے شک آپ کے اوپر جنات کا مسئلہ ہو، کالے جادو کا ہو، بندش ہو، شادی کا مسئلہ ہو، روزگار کا مسئلہ ہو، بیرون ملک سفر کا مسئلہ ہو، کہیں پیسے پھنس گئے ہوں، یا آپ قرضے کے نیچے آ گئے ہوں، آپ ڈیفالٹر ہو گئے ہوں، کوئی بھی مسئلہ آپ کا ہو، یہ تمام مسائل کا حل آپ کے لیے یہ ایک ہی دم کر دے گا انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ الف لام میم، اللہ لا إله إلا هو الحي القيوم، هو الذي يصوركم في الأرحام، اللہ لا الہ الا هو، ليجمعنكم الى يوم القیامة، ذلكم اللہ ربكم لا الہ الا هو، خالق كل شيء، اتبع ما اوحی الیک من ربك لا الہ الا هو، قل يا أيها الناس إني وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا، فإن تولوا فقل حسبي الله، حتى إذا أهلكه الغرق فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا قل هو ربي لا إله إلا هو، ينزل الملائكة بالروح، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى، اللہ لا الہ الا ہو، اننی یرى اللہ لا الہ الا انا، انما الہکم اللہ الذی وما ارسلناک من قبلک من رسول، وظنون اذ ذهب فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم، وهو الله لا إله إلا هو له الحمد، يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله ذلكم الله ربكم له الملك. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء هو الحي لا إله إلا هو يحيي ويميت فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وهو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم هو الذي يصبركم في الأرحام. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو. قل يا أيها الناس إني وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا فإن تولوا فقل حسبي الله حتى إذا أهلكه الغرق فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا قل هو ربي لا إله إلا هو ينزل الملائكة بالروح وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو إنني أنا الله لا إله إلا أنا إنما إلهكم الله الذي وما أرسلناك من قبلك من رسول. وظنوني إذ ذهب فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله ذلكم الله ربكم له الملك. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء هو الحي لا إله إلا هو يحيي ويميت فاعلموا أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم هو الذي يصبركم في الأرحام الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء اتبع ما يوحى إليك من ربك لا إله إلا هو قل يا أيها الناس إني وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا فإن تولوا فقل حسبي الله حتى إذا أهلكه الغرق فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا قل هو ربي لا إله إلا هو ينزل الملائكة بالروح وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو إنني أنا الله لا إله إلا أنا إنما إلهكم الله الذي وما أرسلناك من قبلك من رسول وظنون إذ ذهب مغاضبا فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم وهو الله لا إله إلا هو له الحمد يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله ذلكم الله ربكم له الملك بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ذلكم الله ربكم خالق كل شيء هو الحي لا إله إلا هو يحيي ويميت فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد